فين انت راك خدام دابا؟ في ال premier ولا deuxième؟ هنا. السلام عليكم الاخوان، donc جينا نديرو واحد la vidéo انا والسي الحسن. ياك السي الحسن؟ دابا اول حاجة اليوم نهضروا على la liège. la liège الاخوان هي علاش كنديروا هاد الشرجم السي الحسن؟ عادي على حساب الجيران. donc المراة مثلا كتكون خدامه ما تشافو ما تطلع لا اللي تحت منها لا والو، حتى اللي الفوقاني راه la même chose، راه تيجي عليها عالي la liège. داكشي باش كنديرو هاد الشرجم هذا باش الناس surtout فاش كنقولوا واحد العمارة سكنية غادي يسكنوا فيها اكثر من ثلاثة ديال العائلات، وكل واحد باش تبقى ديك l'intimité، اش كنديروا؟ كنعليو هاد la liège هادي ديالنا، au lieu باش نديرو مترو 10 مترو 20 كنهزو هاد la liège. donc شحال عندنا هنا؟ تقريبا واحد جوج ثلاثة اربعة وخمسة تقريبا. الا حسبتي خمسة ثلاثة راه مترو 50 تقريبا، مترو 50 باش حنا عاليين، يعني اكثر من الجسم ديال الانسان تقريبا 80%. عاد زيد عليها الكادرو هذا، donc كتولي تكون شوية عالي باش كل واحد كيحترم l'intimité، ما كتبقى لا المراة تكون في cuisine ديالها ما يبرز حتى حد، لا السيد اللي لتحت لا اللي فوق.